السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم ضحى الخياطة والتدريس. اليوم ضحى جبت لكم درس بداية نتاع الصيف نتاع التشرشيفة اللي تجي على الكتاف، تجي الفي وتجي على الكتاف. شوفوا معايا واش راني جايبه سي بروكار يدير 45 في المتر، راني شاريه 2 مترات ونصف، وعندي هذا لي زيستخاص نتاع المرجان. نقولوا يا بسم الله والصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام ونبدو في الورقة. نوخرو هذو ونجو. شوف الظهر عندها 40 نديرو 20 سنتيم، نديرو 8 سنتيم. هنا هذا نربطوهم كما هاك، نديرو الخط، نجو هنايا نهودو ب3 سنتيم. هنا نربطو هذيك النقط، نهودو حد الابط نديرو 20. دورة الصدر نديرو 26. هنا ندخلو ب1 سنتيم، نجيبو هذه النقطة هكا، نديرو الزاوية القائمة نديرو 3. من هذه النقطة نوصلوها هنايا، هذه النقطة نعاودو نوصلوها هنايا. نجيو هنا للعنق، هنا العنق نزلو ب16 سنتيم، ها هي 16 سنتيم. ونديرو الخط، نديرو خط في هكا مستقيم. جونا من هذا الخط عبري هنا 4 سنتيم، 4 سنتيم. نجو هنايا نجو نهودو 18 سنتيم دورة الخصر. نجو دورة الخصر 25. نجيب التيشي تاعي، درت 94، يعني قطعتها 94 سنتيم منها في العرض، 94 سنتيم. شوفي وفيها الطول 140. هنايا راها مطويه على 2، نعاودو نطويها على 4 ونسرح. شوفي هنا تخلي واحد السنتيم زياده. شوفي حنا خارجين 3 سنتيم، هاي 3 سنتيم، ونجيو هنايا ونتبعوها ايفازي حتى لتحت. شوفوا ها هو الموديل تاعنا كما هاك. ديري هاد الحافه، هاد الزاويه مع الحافه هادي، وخلي هنا زياده. نشوفوا شحال نخلو زياده. هنا عندي 6 سنتيم، عندي 6 سنتيم. هاي هنا عندنا 4 سنتيم. شوفي عندنا هنا 4 سنتيم، حنا نزيدو 5 سنتيم. هنا نديرو الزياده، وهنا نديرو واحد نص سنتيم للخياطه.
هاد الزياده تروح منا، هادي تروح منا في الخياطه. شوفوا هذا العنق، دوك انا نعاود ندير له قطعه واحده اخرى قدها. هاي راني فصلت زوج نتاع العنق، عنق منا وعنق منا. هذا نديرها بيطانه بيناتهم، وندير لها لا فيزلين بيناتهم. نمشيو دوك نجيبو الفولون. شوفوا ها هي الفولون، دوك هذه نطويها على زوج ونقطع على حسب هذه تساوي هذه. نشوفوا شحال فيها 18 سنتي نقطعو. هيا هادو قطعتين متساويتين، هادو نديرهم فولون. احنا كيفاش نديرو؟ حنا دوك نكركشوها هكا بالابره والخيط ونشوفوا شحال تعطينا الدوره. العنق لا فيزلين درت هذا الامامي وهذا الخلفي. شوف كل اللي قصصت هذوك القطع ها هما لا دوبلور تاعهم شريط درته باش نديره هكا، نطويه ونديره كروازي سنة في الظهر. قطع فيهم 2 مترات و80. نجو هنا شوفي هذه نحطوها هنا وهذه نحطوها هنا. قدام نحطوها نجو نخيطو هذو القنات هذو باش نربطوه. نجو هنايا ونديروها هكا على الوجه ونجو نخيطو، نديرو قنية هذا مع هذا القنية، ونجيب الإيبانغل ونديرو هنا فتحة باش يدور لنا. شوفي هنا نعاودو نقلبو ونعاودو نخيط على الجهة هذه. نجو هنايا نعاودو نطو كيما هاك، نطو للنصف. ها هو القنيت، هذا الخلف وهذا الامام، حنا درناها على الخلف. شوفي تحكمي المتر تاعك وتقيسي، شوفي تقيسي 2 سنتيم منها. ها هي 2 سنتيم، عادي هنا 2 سنتيم حتى لتحت، حتى للزاويه الاخيره. هنا وتخيطي حتى لهنايا. شوفوا راني درت زوج صدور في نفس الفتحه ونفس القياس. درت لها السجون وبلحتها، درت لها دائره بلحتها كاع. نجي هنا نكف كاع الصير داير في الكفه. كملت الكفه. هاي نجو هنايا في هذه المنطقه هذه. هنا درنا الكفه وهنا بغينا نديروها بالابره والخيط ونستلفو. شوفي ها هي الابره والخيط ونديرو هكا
شوفي معايا، نحكمو في الطرف وهي راها مبلعه. نحكمو هاك الابره ونبداو نديرو هاك، نديرو كيما هاك، قد المسافه اللي ندخلو فيها الابره. هكا هاك المسافه قد اللي تدخلي قد اللي تخرجي. هنا عاودي هاك حتى الاخير. ندير لها واحد لي بانس هنايا. انا وريتها لكم شوفوا في الطابله، نوريها لكم هنا في الماشينه. شو طويل، شوفي ها هو الخصر، ها هي 18 هنا، ها هي 18. انتي هودي منا لهنا 18، نديرو الخط. شوفي ها نديرو الخط، شوفي هنا عملنا من هذه الحافه تدخلي ب10 سنتيم، ها هي 10 سنتيم. هنا من هذيك النقطه طلعي ب 12 سنتيم، وديري كيما هكا. نجو نطبعو الجهه الاخرى. شوفي كيش ديري غير كيما هاك، تردي. شوفي ديري كيما هكا المسطره تاعك وترديها كيما هاك الجهه عندك هنا وتطبعي. عملت زوج جهات، درت لهم لي بانس. شوفي ها هي وها هي. هنايا دوك نجو هنا نربطو الكتفين. دوك شنو نديرو؟ نخلوها هكا محلوله، نجو نديرو الفولون تاعنا نخيطوها. شوفي هي هذه الكركاشه والابره راه عاده قاعده لاصقه فيها. نتوما خلو الابره لاصقه فيها باش تحكموا القياس نتاع العنق. نحطوها هنا في هذاك القنيت ونجو نخلو الخيط الجهه هذه اللي تتمشى. شوفي خلوها الابره كيما هكا، هنا نخيطو ونكون نستفو في الطيات حتى والخيط خليه كيما هكا باش الطيات يجوني نشيل. نديرو الصدر الامامي والخيط القنته نجي نحطوها هنايا. شوفي نحطوها هكا ونخيطو نيشان الزاويه، نخيطوها كيما هكا. ها هي الكتف، ها هي نحبسنا على الكتف، هذه نديروها للخياطه. شوفي ها هي. دوك نعاودو نجو نديرو الجهه الاخرى هكا دوري. الثانيه الاولى عاودي الثانيه، وهذيك الثانيه عاودي ثنيها واحده اخرى فوقها. هنا خيطي
ها هو الشريط، احنا كي خيطنا حددناه باش يجي شباب. شوفي تقسميه على زوج، تحطي واحد هنا عند الكتف وتخيطي المسافه تاع هذه لهنايا، من هذه القنية الزاويه حتى لهنايا. هنا عندي 10 سنتي، هنا نعاودو نديرو هنا 10 سنتي، نجيو هنا نثبتوها. دوك نجيو نردوها، من بعد نديرلها السيرجي. انا نربطها في الاول نخيطها ونعاود نولي عاد نديرلها السيرجي.